FM. الكلمة ليك. les affiches هذوما، la pollution visuelle، هذايا معناها تلوث زي معناها كما تكون انت la pollution auditive، السمع ولا غيره، حتى في النظر فما تلوث. هذا يلوث في المحيط. السيد هذايا حاطط numéro التليفون نتاعو، الناس علاش ما شدوش بال numéro التليفون؟ علاش اللي عامل يبيع الاثاث القديم ويشري الاثاث القديم، اللي معناها لصق partout، حتى un panneau de signalisation معناها حاطط stop ولا غيره ما تنجمش تقراه، لصق عليه. كما الناس اللي يكروا في les studios، معناها شقه مؤثثه ومنزل مؤثث وكذا وكذا، في الصيف نخله يطلع يدق فيها مسمار، شجرة يدق فيها. معناها البلدية تدهن النخل ملوطه بالابيض وما يلقاها حاضر un écran blanc يكتب عليه بالاكحل. الناس تدهن الحيوط بالابيض ويجي يكتب عليهم، يتاق les murs بالاكحل. هذا الكل باش يكتب معناها كراء وكذا، معناها شيء ما يليقش بالبلاد. donc الحل موجود، هو في numéro التليفون، انا حسب رايي. Cap FM. الكلمة ليك.